وتخرج. من تخرج قالوا له من لبسك عمامه اذا ما تروح تجيب لنا فيديو شلون تزني باختك وشلون تزني بامك. راح صور فيديو زنى بامه وزنى باخته، شافوا الفيديو شلون يزني باخته ويزني بامه، لبسوه له عمامه، قال له انت اكبر قواد. شو وصل طلع هسه ابن القواد لك. هذا القواد شو يقول ابن العاهره؟ يقول يجب على المتظاهرين يدافعون بحقوق آل البيت. شلون يدافعون؟ بالكهرباء والمي. ولك ابن الساقطه، آل البيت عليهم السلام محتاجين حقوق؟ انعل ابوك يا بعمامتك يا ابو المرجعية ترجع عليهم. ولك ابن الساقطه، روح يم العجم. لك هاي صورتك وعمامتك راح اذبها وين؟ بالمرافق، تكريم الك ابن العاهره. هاي عمامته باعوها وهاي صورته وين؟ بالمرافق، باعوها، اذبها بالمرافق. هاي المرافق باعوها، هاي عمامتك ابن القهوة ابن العاهره.